السلام عليكم خوتي خواتاتي في فيديو جديد. بعد طغيان كبير صرا في رمضان درنا فيه كلش، مسلسلات، ballon، science، كلش ما خلينا والو. malgré العرايه تاع اليوتيوب فاساو les vidéos، بصح نعاود نمونطيه ونحطو زكاره. المهم ندير. المهم قبل ما نبداو نقولوا واحد العفسة، الانسان هذا اللي راكم راح تشوفوه معايا في هذا الفيديو، الانسان هذا كي يبيع لك دوره تاع تسويق اشريها وكونك مهني، ما تحوش تفهم كاع. اوه راك ليطا دورتها دورات. لا حبيبي اصبر نفهمك، لا تتهور حبيبنا، مانيش نحكي لك على دورات تاع 8 ملايين اللي دير بها مليار في الشهر، لا خويا. déjà باه تفهمني مليح لازم نبدا لك من الاول كامل. كان يا ما كان في قديم الزمان، في يوم انتيك، وفي عالم انتشرت فيه التفاهة بزاف. يا درا العربية فصحى نحي برك بزاف كلش قوة وانتيك. المهم التفاهة انتشرت بزاف، خاصة في تطبيق تيك توك اللي التفاهة تما كيما la Chine، كل ثانية يزيد لك واحد تافه. ايا في هذاك العالم كان كاين واحد الانسان واسمه دادي يبيع الحوايج، هي normalement يبيع الحوايج برك والله اعلم. اي الانسان هذا كان يلقى فكرة يروج بها للتجارة تاعو، خاطر هو يبيع حوايج وسمع باللي التيك توك راهو مليح فيها. ايا تجيه واحد الفكرة، الفكرة هذه نفسها كون تجيك نتايا تقول mais هذه الفكرة حماره يا خو، اللي هي فكرة الفيستا imperméable. ايا بهذيك الفكرة يخدم فيديو ويروح يرقد. فيستا imperméable حبيبي، فيستا imperméable حبيبي، فيستا imperméable حبيبي، عند دادي preshock 30، فيستا imperméable. قطرة ما مدخلها، والله قطرة ما مدخلها، فيستا imperméable عند دادي preshock 30. هاي لك l'affaire ديور imperméable. boum، مشاهدات قياسية. حبيبنا هكر بها تيك توك، انستا، فيسبوك، كامل منصات التواصل الاجتماعي دارهم في الجيب خاوتي. الفيديو العيان فيهم كامل عنده فيه مليون، راني نقول لك فيديو فيه 100 مليون في التيك توك برك. déjà قرا ال commentaire الاول شو قرا لو تشان هادي شنويه تعيطهم، ما تقولي ما نعرف حتى واحد خلاص ازمو بتشان. قالت لك 0% understand 100% trust. اروح على ترجم لي في دقيقة، ترجم لي وش قال لي، ترجم بالعربية. قالت لهم ما فهمت والو بصح 100% ثقة في الفيستا. ما عليناش خلينا ملوتشان ليك شحال من j'aime، 250 الف j'aime. المشكل يا خوتي ما راهوش هنا، المشكل الفيستا imperméable هذه ولات ترند في كل انحاء العالم. نعم regarde regarde فيستا imperméable preshock، regardez regarde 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 imperméable. شوفي فيستا imperméable، فيستا imperméable ما تعجبش الماء. في خبر غير عاجل، الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يفرض ضرائب جمركية على صادرات الجزائر إلى أمريكا، وفرضت هذه الضرائب خاصة على السلع مثل النفط، البترول، الغاز والفيستا ال imperméable. أيا قال لك الحق إنسان جزيري يكري ترند في العالم، أليست حاجة نفتخر بها؟ لا خويا بركة ما تزيد عليها، ما نفتخر بها ما والو. المهم كما نعرفوا كامل وبحكم التجربة، العباد اللي يتشهروا بالساهل يتنسوا بالساهل أيضا، هذه قاعدة معروفة جدا. نعطي لكم مثال، عندك القيد كانجيلو، قشيحة وغيرهم الكثير. ساهموا في هذا الانجاز حذاري. الا حبيبنا هذا اللي قال لك مادام افكار الطوالات تاعي ولاو ناجحين علاه ما كملش فيها، ايا ينوض يروح يخدم reel واحد اخر. المكونات تاع ال reel هذا هي basket، كلب من نوع روتفايلر، تليفون، خباط 5 ملايين vues. اديداس solide حبيبي، اديداس solide، ها اديداس solide عند دادي preshock 30، اديداس solide، ها ما يتقطعش، اديداس solide حبيبي عند دادي preshock 34، اديداس solide عند دادي preshock 34، اديداس solide حبيبي. انا نقول لك الانسان العادي من سابع المستحيلات تجيه فكرة كيما هادية، شغل باه تبين باللي ال basket solide تجيب كلب يعضها، هنا لازم تكون دادي برك. والمشكل انا واحد من الناس قنعني بلي ال basket solide وتستحق الشراء، اخو ليك كلب ما قطعهاش. انا واحد من الناس كي نشري les baskets نمشي بهم برا برك يتقطعوا لي. حبيبنا حارب بها مع كلب ما صرالها والو، وهنا بين لك باللي صح solide، qualité لا غبار عليها. خويا نسقسيك هاد لاديداس solide؟ ارواح راني نستنى فيك ارواح. لا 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 شو نحكو صانك كون جيتي بلاصة السيد نصدم لك للدار، نضربك ونتعشى لك في داركم سكارة وتهدر نزيد نضربك. عليناش خو، خلينا من العالم les baskets. اروح نطرح عليك سؤال خفيف، وشنو ابرز مشكل في البلايغ يا خاوتي؟ يزلقوا ياك، على بالي على بالي. اما اسمح لي نقول لك باللي دادي عنده الحل، بليغة solide وما تزلقش. claquettes solide وما تزلقش، تبع معايا حبيبي. claquettes solide وما تزلقش عند دادي preshock 34، تبع معايا حبيبي. claquettes solide وما تزلقش، تبع معايا حبيبي. ها claquettes solide حبيبي وما تزلقش. تبع معايا حبيبي. خويا داديك اللي راهي تزلق شوية. تزلق mais حاجة خفيفة صاحبي، solide وما تزلقش حبيبي، تزلق mais حاجة خفيفة. شوية بزاف ماشي حاجة صح. دوكا الزليق تزلق شوية خلينا منها. و solide كيفاه؟ Claquettes solide حبيبي عند دادي Prichoc 34. تبع معايا حبيبي، Claquettes solide، claquettes solide حبيبي عند دادي Prichoc 34. تبع معايا حبيبي، اروح تشوف حبيبي، يلا claquettes solide حبيبي. ها لا لا، هنا قال لنا الرقدو، هنا قالنا قاع تبلعوا فمكم. حبيبنا جبد بها كروسه وما تقطعتش. تسمى وشنو؟ Solide. هذا قال لهم وداعا للمنافسة. يرحم بابا كيف راك حاب تنافس بنادم بافكار تاع تسويق كيما هذه. سيدي يجيبهم التوالات، سيدي يكون يروح يدير نداء الطبيعي يبدا يخمم تجيه فكرة يهبط يديرها. Est-ce que تجيك انت في راسك فكرة كيما هذه؟ مقمر بكاع دراهمي، مع العلم انه القمر حرام خاوتي واني ندير لكم تذكير فقط. مقمر بكاع دراهمي باللي مازال ما جابتوش يمه اللي يقدر ينافس خونا دادي. هاي ليك l'affaire زهره veste imperméable قطرة ما تدخلها 300,000 عند دادي Prichoc 34. لا لا c'est bon خاوتي، يجي واحد يقول لي بلي ال veste هذه تدخل الماء نقصها معاه خو، ما تقنعنيش حتى نشوفك في المحيط الاطلسي. هي الحمد لله يا خاوتي كي جا دادي ما يديرش على les commentaires، كون راهو صح راح للمحيط الاطلسي. تعوم فيها وتنوض. اروح veste imperméable قطرة ما تعقبها. هاي ليك l'affaire حبيبي، قطرة ما تعقب toujours دادي و l'affaire veste imperméable. ها يا خويا سمير، ها واش ربحت؟ ها رايح للمحيط الاطلسي عموما غير باه يقنعك انت وتشري. ما عليناش خاوتي، خلونا من سمير. دوكا جاوني في راسي بزاف اسئلة نتمنى نلقاو لهم الاجابة. ابرزوهم السؤال الاول، كون جات ال veste هذه صح imperméable كيفاه تغسلها؟ وثانيا بالنسبة للناس اللي راهي تنافس في هذا الوحش، كيفاه راكم دايرين معاها؟ شغل est-ce que تخمو تجيبوا افكار جدد بيناتنا، زعما انت عندك سروالك حاب تبيعو والسروال هذا فيه بزاف les couleurs، كيفاه تبين للناس بلي هاد السروال فيه بزاف les couleurs وهاكو شوفوهم؟ راك معايا؟ اذا كنت راح تهضر حاجة عادية غير سكوت ما تكملش. كاع حال دادي واش يدير؟ Jean élastique حبيبي، jean élastique عند دادي Prichoc 34. Jean élastique وفيه les couleurs. تبع معايا حبيبي، فيه les couleurs بزاف. انا تبان لي افكار جدد غير خطيكم خاطش ما تقدرولوش ديروا كيما دار حبيبنا هذا. انت صاب كرسي، انت صاب خويا. عوج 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 ترى. شو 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 ها شو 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 شو. الله الله عليك. هذا قرار ذكي اللي دارو حبيبنا، خاطش منطقيا jamais تقدر تنافس انسان عنده افكار يجيبهم من التواليت، تسمى من الافضل تعاندو وخلاص. مع العلم يا حبيبي انه ال incassable تاعك راهو تكسر، تسمى zéro مصداقية. اما السؤال الثالث يا خويا دادي هو هل راك رايح تبقى غير في ال domaine تاع الحوايج ولا تزيد تتوسع؟ Toujours دادي و l'affaire حبيبي، راني نوجد لكم في اكبر usine في الجزائر. اوه شيبس direct خاوتي. ها مرحبا بكم في مصنع دادي، داني ستار حبيبي. دادي راح ينافس اكبر مصانع في العالم. اكبر المصانع في العالم. هي شوف صاحبي، انا نعرفك بلي العالمية وقع، mais بانت لي بلي تهورت شوية هنايا ولا واش قالوا؟ بطاطا naturelle. هي خاصة جملة البطاطا naturelle تبين لك بلي تهور. علاه دادي كاين بطاطا ماشي naturelle ولا كيفاه؟ هي انا فهمتو واش قصدو، حب يقول زعما بطاطا naturelle ماشي بطاطا congelée، فاهم شغل جديدة. Mais معليش normal نجوزها له كي جا صاحبي برك. Mais الحاجة الايجابية في خونا دادي ويقنعني فيها بزاف هي ما يكثرش الهضرة كاع، jamais تلقاه يقول فوق 10 كلمات في الفيديو الواحد. يفتح تليفون يشعل كاميرا يجي يوري لك واش راهو يبيع ويقلع، ما عندوش كامل الوقت. اما السؤال الاخير اللي نطرحه عليكم نتوما ونروح نرقد، هل تشوفوا باللي كل التفاعل هذا اللي راهو يحصد فيه خونا الدادي والمشاهدات هذه راهي تزيد له في المبيعات ولا ما درناش تراند برك؟ خاطش انا واحد من الناس ال basket قنعتني، والله يا خوتي غير ال basket قنعتني، راهي تبان نخبط وحده. خويا دادي اذا كش ما خصك اشهار ولا واش من اشهار يا خو، السيد معروف في كل انحاء العالم. صح يا خويا دادي، ابعث لي ونخلصك، خلينا من les pubs نخلصك ولا غير نخلصك. المهم خاوتي او خلاص وقتكم، طيحوش صحابي، انا نشوف فيكم بديتو توالفوني بزاف، تهلاو في روحكم، تلاقاو في فيديو الجاي.